Okay. اي شخص من البشر اللي خلقهم الله سبحانه وتعالى، اذا دخل على قناتي راح يلقى اخر فيديو نزل على قناتي من قبل 5 اشهر بالضبط، واحتمال اذا بقى هالفيديو ما نزل من الباكر راح يصير 6 اشهر. وانتم اللي ما مصدقين هاي السالفه، هالمرة اني شخصيا ما مصدق نفسي انه صار لي 5 اشهر ما قاعد انزل اي فيديو على منصة اليوتيوب. والصراحة يا طويلين العمر، هاي السالفة وراها اسباب، مو سبب واحد. لا تخافون، ما راح ارجع مثل كل مرة واقول بسبب فلان شيء وبسبب فلان شيء. اعتقد تعودت على هذا الكذب مالتي. اي نعم، انا احيانا اكذب، يعني اللي اول مرة يشوفني ويشوف الفيديو، انا مرات اكذب، يعني من انحصر بالزاوية عادي اطلع من عندي كذبه، او هو مو كذبه، يعني يسموها عذر، تمام، يسموها عذر ومشي بيها السالفه. بس ممكن هذا عشان تاني ما منزل فيديو صار لي اسبوعين، اسبوع، 10 ايام، الشهر بالزايد. اما لما توصل السالفة مرحلة ال5 اشهر، شهر ورا شهر، هنا السالفة راح تصير اكبر من طاقتي. وصراحة ما راح اقدر اعطيكم عذر او كذبه او تسليكه لحتى اسلك هذا الوقت من الغياب. فاذا حابين تعرفون هالاسباب هذا، فابقوا وياي وراء هذا الفاصل.